زي ما احنا عارفين احنا لازم نحل السؤال التالي. عشان نوجد الاكسلريشن عند النقطة G أو اكسلريشن تبع الديسك في السنتر اوف ماس لهذا الديسك. المعطيات الموجودة عندنا هي الراديوس تبع الديسك 1.25 فيت، والمومنت موجود عندنا زي ما هو موضح كالتالي. كمان معطيات موجودة في السؤال هي coefficients of frictions static and kinetic، وموجود عندنا كمان radius of gyration kg 0.7 feet والweight 50 pounds. راح نحل عليها بالأمريكان يونتس. طبعا أول خطوة لازم نعملها دائما في حلول شابتر 17 هو إنه نرسم الفري بادي دايجرام والكينيتيك دايجرام، عشان هذول رسمتين مرتبطات في المعادلات اللي لازم نحل عليها. فبالتالي إحنا راح نرسم أول إشي الفري بادي دايجرام. بداية عندي إيش هي الفري بادي دايجرام؟ هي الفورسز اللي بتأثر على الديسك الموجود عندنا. أكيد عندنا زي ما هو معطينا الويت حيكون باتجاهه للأسفل من السنتر اوف ماس جي. عندي كمان النورمال فورس عند النقطة A اللي هي النقطة اللي بتلامس الأرض، زي ما موضح الاتجاه موجود عندنا. كمان عندي آخر إشي في عندي، بما إنه النقطة A بتلامس الأرض أكيد حيكون في عندي فريكشن، حنفرض اتجاهه بهذا الشكل. تمام، التسميات حتكون كالتالي. هذه FA NA، هذا الويت الموجود عندي أصلا قيمته 50 باوندز. تمام، هلا بنرسم الكاينتيك دايجرام. الكاينتيك دايجرام بوضح لنا الموشن اللي بتحصل بسبب الفورسز اللي بتأثر في الفري بادي دايجرام. عند البوينت G حيكون عندي acceleration بهذا الاتجاه، وحيكون عندي كمان سوري، في الفري بادي دايجرام كمان لازم نحط المومنت اللي موجود عندنا في رسمة السؤال بهذا الاتجاه، قيمتها 35. تمام، هون حيكون عندي الفورسز اللي عندنا راح تؤدي إنه يصير في عندنا حركة في الديسك زي ما هو مبين عندي في المومنت هون في اتجاه مع عقارب الساعة. راح يكون عندي الأكسلريشن على الأغلب مع باتجاه الإكس أكسس، البوزيتيف إكس أكسس بهذا الاتجاه. هيكون عندي قيمتها M في A G بالإكس. كمان عندي حيصل عندي حاصل حركة بهذا الاتجاه، قيمتها الماس مومنت اوف انيرشيا للجي اي جي مضروبة في ألفا اللي هي الانجلر اكسلريشن. بما انه خلصنا الستيب نمبر 1، في عنا كمان ستيب بيخص الدايجرامز، هو احنا نحدد الكوردينيتس تبعتنا. في هاي الحالة انا راح افرض انه الكوردينيتس عندي بهذا الشكل، هاي بوزيتيف اكس بوزيتيف واي، وراح افرض انه اتجاه الدوران مع عقارب الساعة بوزيتيف. تمام، هلا المعادلات الرئيسية اللي راح نشتغل عليها زي ما تعلمنا في أول شابتر 17 هي مجموع f الx بساوي m ag الx. سوري على الخط، بحاول قد ما بقدر. والمعادلة الثانية مجموع f y هيساوي m ag في الواي دايركشن. آخر معادلة عندي هي مجموع المومنت هيساوي I
جي في ألفا. طبعا زي ما مبين عنا هون الجهة اليسار من المعادلات هي بناخدها من الفري بادي دايجرام الموجود عنا هون، يعني مجموع القوة اللي بتأثر على الجسم حتكون هي نفس الجزء اليسار من المعادلة. أما الجزء اليمين من المعادلة فحناخده من الكينيتيك دايجرام اللي هي الموشن اللي بتصير بسبب الفورسز. راح نبلش نحل. هلا مجموع اف الاكس احنا ما عنا الا فورس واحد في الاكس دايركشن اللي هي اف الاي، راح نعوضها اف اي equals الماس مش معطية معنا لكن معطية عنا الويت في الباوندز، عشان هيك بنقدر طبعا احنا بنقدر نطلع الماس من الويت، لكن بدنا نلاحظ الفرق في الاكسلريشن اللي راح نقسم عليه اللي هو تسارع الجاذبية الأرضية. بطل عنا 9.81 راح يصير عنا 32.2 لأنه متعامل بالأمريكان يونتس، حيكون عندي 50 over 32.2 multiplied with AG في الإكس direction. مش معلومة عنا AG في الإكس، بينما مجموع F الواي بيساوي MAG الواي. مجموع F الواي عندي قوتين في الواي direction اللي هي 50 بالنيجاتيف و NA في البوزيتيف، فهنعوضهم بالشكل التالي NA minus 50 equals نقدر نوجدها بنفس الطريقة، لكن الفرق عندنا إنه AGY في هاي الحالة بيساوي صفر. ليه؟ لأنه بصير عندي sliding على الأرض أو الديسك بيعمل سلايد على الأرض باتجاه الإكس دايركشن، ما في عندي أي حركة في الواي دايركشن. زي ما بينا في الكاينتيك دايجرام ما عندنا أي حركة في الواي، فحيكون عندي الناتج في الواي equals 0. في هاي الحالة طلع عنا ناتج إنه NA equals equals 50 pounds. تمام، نيجي لمجموع المومنت بيساوي IG في ألفا. مجموع المومنت اللي بيأثر في الفري بادي دايجرام هي قيمة المومنت الكابل مومنت اللي معطينا إياها قيمتها 35 في البوزيتيف دايركشن اللي إحنا فرضناه، كمان عندي القوة 50 ما بتأثر لأنها أوريدي على النقطة جي. ال NA بتمر في الأكسس تبع النقطة جي فبالتالي برضه ما بتعمل أي مومنت، بس البوينت والفورس FA بتعمل مومنت عند النقطة جي، والمسافة بين هاي النقطة والفورس هي نفسها R. الراديوس اللي معطيني إياه في السؤال 1.25، فحيكون عندي القيمة 1.25 multiplied by FA. This equals to IG في ألفا. بما إنه هو معطيني الكي جي أو ال radius of gyration 0.7، إحنا نقدر نطلع قيمة IG من الكي جي. ما في داعي نروح لشابتر 17.1 ونطلع باستخدام الأشكال. في هاي الحالة IG قيمتها عندي طبعا عشان المعلوماتية بس، IG في هاي الحالة بتساوي M K T squared. طبعا الماس عندي هون بنقدر نطلعها بعد حسابات،
يكون عندي 1.55 AG. بعد الحسابات بالتعويض قيمة IG بتطلع عندي 0.761. اوكي، نعوضها زي ما هي قيمتها هون في المعادلة 0.761 multiplied by ألفا. تمام، زي ما بنلاحظ احنا هون هسه في هالحالة عندي مجهول رقم 1 FA، مجهول رقم 2 AG، والمجهول رقم 3 ألفا. لكن في هالحالة المعادلات اللي أنا بقدر أستفيد منهم هما معادلتين، اللي هي 1، ناخد هاي المعادلة رقم 2، بس معادلتين 3 مجاهيل ما بزبط معي، فأنا بحاجة لمعادلة ثالثة. في هاي الحالة راح نستخدم assume sleeping or no sleeping. أنا راح أفترض إنه عندي معادلة sleeping. ما عندي sleep. طيب أنا لما يكون عندي sleep هاي بتعطيني advantage إن في هالحالة بتصير عندي المعادلة رقم 4 AT equals R في ألفا، وفي حالتنا هاي R بتساوي 1.25 في ألفا. أنا راح أفترض إن ما عندي سليب، ما بصير عندي سليب، وبالتالي هاي المعادلة نقدر نستخدمها. في هاي الحالة نقدر نعوض قيمة AG الموجودة هون 1.2 ألفا، نعملها substitute في المعادلة رقم 1. لو عملنا لها sub في معادلة رقم 1 لو عملنا لها sub in 1 بيطلع عندي المعادلة FA. نصغر الخط شوي عشان مقدرش نفتح مرة تانية. FA equals 1.55 واللي هي الماس اللي طلعت معنا، نعوض محل AG 1.25 ألفا. في المحصلة اللي بتطلع معانا FA بتساوي 1.94 في ألفا. بالتالي قيمة FA الموجودة عندنا صرنا نقدر نعوضها في قيمة اسمها 1.94 ألفا. لو هاي عملنا لها substitute في المعادلة رقم 2 راح يطلع عندي الناتج كالتالي 35 minus 1.25 موجودة أصلا في المعادلة. بنعوض مكان FA كانت المفروض 1.25 FA، راح نعوض مكان FA الناتج طلع معانا بهون اللي هو 1.94 في ألفا، هيساوي عنا في النتيجة 0.761 في ألفا. 0.761 ألفا.
الحالة لو حلينا هاي المعادلة يطلع معي ألفا بتساوي 10.93. لو استخدمنا ألفا الموجودة عندنا في هذا الناتج ألفا الموجود هون، لو استخدمنا وعوضناه في المعادلة رقم 1 أو 3 أو 1 أو 4 راح يطلع معنا قيم المجاهيل الموجودة عندنا. راح يطلع معنا قيمة FA بتساوي، وهي هذا أهم إشي عنا عشان بدنا نقارن قيمة FA من خلال معادلة أخرى، بنقارن قيمة FA عشان نعرف إذا الأسيومنت تبعنا إنه النو سليبنج صحيح أو لا. قيمة FA بتساوي عنا 21.22 باوند. هلا لو اجينا قارنا بدنا نطلع اوكي قيمة NA موجودة عندنا اصلا، اللي هي طلعت معنا اوريدي من اول المعادلة قيمتها 50 باوند. حلو، لو استخدمنا هدول المعلومتين عشان نعرف اذا الاسامبشن تبعنا صحيح او لا، المفروض انه يطلع معي FA اقل او تساوي ميو الستاتيك في NA. لو عوضنا القيمة الموجودة عندنا بيطلع عندي FA بتساوي، أو هي 21 هون already .22، حيطلع عندي في هاي القيمة هون 12.5 اللي هي 0.25 في 50، 12.5. فطلعت عندي قيمة FA أكبر من هذا الحكي. إذن الأسامبشن اللي عنا اللي إحنا فرضنا إنه no slipping كان غلط، فإحنا مضطرين نروح للمعادلة اللي نفرض فيها إنه في سليبنج، أو هو مش نفرض في هالحالة أكيد إنه في سليبنج، بما إنه النو سليبنج ما زبط. في هالحالة راح يكون عندنا سليب. نمسح الورقة. تمام، احنا بهالحالة بنعرف انه في عنا عفوا، في عنا في هالحالة سليب. الديسك بيعمل سليب. في هاي الحالة احنا بنعرف انه قيمة FA تعطينا معادلة رقم 4، قيمتها FA بتساوي ميو اس. اوكي، انا عندي خطأ بسيط، المفروض استخدمنا الميو اوكي عندي ميو كينيتيك ميو كي. في المعادلة الأولى اللي استخدمنا فيها اللي حذفتها قبل شوي كان المفروض يطلع عندي، كنت المفروض استخدم 0.3 بدل 0.25، بس في الحالتين بيطلع أصغر من 21.22. سوري. اوكي، FA نستخدم فيها ميو كينيتيك في NA. في هاي الحالة نستخدم عندي 0.25. ال NA قيمتها عندي 50. في هاي الحالة بتساوي 12.5.
إذا أنا صرت بعرف قيمة ال FA معناها أنا حذفت واحد من المجاهيل اللي هو هذا اللي فوق. بصفي عندي بدي AG، بدي قيمة ألفا، بدي وألفا. هلا بما إني أنا بعرف FA بعوضها هون قيمتها 12.5. موجود عندي المعادلة، بصفي عندي ألفا قيمتها 25 0.46 radian per second squared. قيمة AT بتطلع عندي عن طريق إنه إحنا نعوض قيمة FA هون، هيطلع معي AT قيمتها برضه بتساوي 8.06 feet per second squared. شكرا للاستماع. هذا آخر إشي كان مطلوب معنا من السؤال، يا رب يكون الحل صح. سوري لأني أخذت من الوقت كتير، بس بتعلم على هذا البرنامج جديد وكتير غلبة الكتابة فيه. أتمنى يكون الخط مفهوم وواضح والحل صحيح. شكرا.